فساد الأرض من البشر ورفضهم لاتباع دين نبي الله نوح عليه السلام، وبعد أن استغرقت مدة دعوته 1000 سنة دون جدوى حقيقية، فأمر الله عز وجل نوح عليه السلام ببناء سفينة، وقرر الله عز وجل أن يرسل عليهم العذاب ويدمرهم، فأمر الأرض أن تنفجر منها الماء، وأمر السماء أن تمطر عليهم مطرا غزيرا، فغطت المياه الكوكب وأغرقتهم، ولم يتبقى سوى سفينة نوح عليه السلام وما عليها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في الحلقة الثانية من برنامجنا الزبد. الحلقة دي بعنوان طفولة الأرض. النهارده هنكمل القصة اللي بدأناها في الحلقة اللي فاتت، وهنجاوب على أسئلة كتيرة ومهمة. بعد ما نوح عليه السلام ركب السفينة هو وكل اللي آمنوا بيه، وحصل الفيضان وربنا أمر السفينة إنها ترسى. أما بقى مكان السفينة ففي اختلاف على مكانها، لكن من أشهر التفسيرات هو تفسير عبد الوهاب النجار اللي قال إن هي رست على جبل أرارات في تركيا. وكان مع نوح عليه السلام أبنائه الثلاثة، وهم سام وحام ويافث، واللي انتشروا في الارض عشان يعمروا الارض من اول وجديد. فيعتبر سام ابو العرب، وحام ابو الحبشه، ويافث ابو الروم. يعني في النهايه مفيش انسان على الارض مش من نسل نوح وابنائه، يعني في الاول وفي الاخر كلنا احفاد نوح عليه السلام. ومن هنا بدا البشر يكونوا حضارات مستقله عن بعضها، ومن اشهر الحضارات دي حضاره المايا اللي اشتهرت بالتقويم، وفي حضاره الكوش القديمه او النوبه القديمه واللي بتشتهر بالتشابه الشديد مع الحضاره المصريه، وحضاره الانكا اللي اشتهرت ببراعه الهندسه وانشاء الطرق والجسور. بالنسبه للحضاره المصريه اغرب الاسئله اطرحت على حاجه واحده بس، وهي هرم خوفو وازاي اتبنى. تعالوا نعرف الاول الاجابات اللي اتقالت على السؤال ده ونناقشها عشان نعرفكم زبد الموضوع. في رأي بيقول إن اليهود هم اللي بنوا الهرم، وإنهم كانوا من ضمن العمال اللي شاركوا في البناء. وفي رأي بيقول إن كائنات فضائية هي اللي بنت الهرم. وفي رأي بيقول إنهم استخدموا السحر وسخروا الجن. ورأي أخير بيقول إن المصريين القدماء غير مؤهلين إن هم يبنوا حاجة بالعبقرية دي، وإن اللي بنى الهرم فعلا هم سكان أطلانتس المفقودة. أما بالنسبة للعلماء فكلهم اتفقوا إن الهرم الأكبر يعد معجزة هندسية بكل المقاييس، وهو أحد عجائب الدنيا القديمة. بدأ بناء الهرم في سنة 2600 قبل الميلاد في عصر الملك خوفو، واللي اسمه خانوم خوفو ابن الملك سنفرو صاحب أول هرم في التاريخ. الملك خوفو جمع 25,000 عامل عشان ينفذوا المشروع، واستغرق البناء 23 سنة تقريبا. لكن التحديات كانت كبيرة وصعبة طبعا بسبب قلة الإمكانيات، لكنهم نفذوا المشروع فعلا عشان يسيبوا لينا أروع إنجاز هندسي عملته البشرية. طب ليه يعتبر معجزة هندسية؟ هقولك. أول حاجة ارتفاع الهرم 149.4 متر، والمسافة بين الأرض والشمس 149.4 مليون كيلومتر، ودي مش صدفة. تاني حاجة هرم خوفو يتوسط قارات العالم، ودي برضو مش صدفة. تالت حاجة مدخل الهرم بيشير للنجمة القطبية الشمالية، والدهليز الداخلي بيشير لنجمة الشعرى اليمنية، ودي كمان مش صدفة. رابع حاجة وزن حجارة الهرم 2 مليون و700 طن، ووزن الطوبة الواحدة من 2 ل 15 طن. خامس حاجة حجرة الدفن اللي جوه الهرم بتحفظ الطعام وبتمنعه من التعفن. ومش كده وبس، كمان لو حطيت اي حاجه معدن في حجره الدفن دي بتخليها حاده جدا في فتره زمنيه بسيطه. واي نبات بيتزرع في الهرم ينمو اسرع من اي نبات يتزرع في اي مكان تاني، سبحان الله. كمان محيط الهرم على ارتفاعه يساوي 3.14، وحجره الدفن اللي جوه الهرم يساوي برضه 3.14، وده اللي حير العلماء كلهم. هرم خوفو يعتبر مركز الطاقه الايجابيه. اما مكان هرم خوفو بالتحديد يقع أسفل أكبر نجمة في السماء. تعالوا بقى نجاوب على الأسئلة. زمن إدريس عليه السلام بعيد عن زمن الأهرامات بفترة زمنية كبيرة، فمن غير المحتمل إن يكون إدريس عليه السلام هو اللي بناه. تاني حاجة اليهود ما بنوش الهرم ولا حاجة، ولا اشتركوا في البناء، لأن الأبحاث اللي تمت على جثث العمال أثبتت إن كلهم مصريين أصليين ومزارعين ومفهومش ولا عبد واحد. أما بالنسبة للكائنات الفضائية فمفيش حاجة واحدة تثبت إن في كائنات فضائية أصلا، ولا حتى الفيديو اللي بنتجن نشره من فترة ده، يعني نقطة ما تبينش حاجة. أما بالنسبة للاستخدام الفراعنة للسحر والجن فكل الدراسات أثبتت إن عبقرية الهرم هي عبقرية علمية بحتة، وبتعتمد على بساطة التفكير والذكاء الخارق في نفس الوقت. أما بالنسبة لموضوع سكان أطلانتس فدي حاجة ملهاش أي وجود أصلا ولا أي دلائل. في النهاية نقدر نتأكد إن هرم خوفو بناء مصري خالص، لكن حتى الآن لم يتم اكتشاف سره بالكامل. بس ما كانتش الحضارة الفرعونية هي الحضارة الوحيدة في الوقت ده.
كان في حضارات كتيرة متقدمة برضه، زي حضارة المايا والمعرفة عنها إنها اختفت فجأة واللي حير العالم ولسه لحد النهاردة بتثير الجدل. السؤال هنا، هما إزاي البشر وصلوا لمرحلة التقدم والذكاء ده في الزمن القديم ده ونسيوا عبادة الإله الواحد؟ الموضوع ببساطة إن في فترة ربنا وقف فيها نزول الرسل والأنبياء، كانت الناس بتتورث الدين من بعض لحد ما بقت الأشخاص المؤمنين قليلين جدا. لما الناس دي ماتت قررت بقى الناس إنهم يعملوا ليهم تماثيل تخليد، ومن هنا جت فكرة الأصنام لذكراهم وتمجيد لهم. ومع تعدد الأجيال ومرور الزمن اتحولت التماثيل دي اللي بتمجد أعمال صاحبها لآلهة الناس بتعبدها على شكل أصنام، وده بسبب إبليس العدو اللي ما ينفعش ننساه. لحد ما ربنا بعت من تاني الأنبياء عشان يرجعوا الناس من تاني لعبادة الله عز وجل. وفي عصر الحضارات جه أنبياء كتير منهم يوسف عليه السلام، واللي عاش في مصر ودعا لعبادة الإله الواحد، وده اللي بيتوافق مع الحضارة الفرعونية اللي بتقول إن الملك أخناتون دعا لعبادة إله واحد ورمز ليه بالشمس. فهل ممكن يوسف عليه السلام يكون هو الملك اللي اتذكر في التاريخ، أو ممكن يكون ليه علاقة بأخناتون؟ ده اللي هنعرفه إن شاء الله في الحلقة اللي جاية. هنناقش مع بعض نزول الأديان الثلاثة وتأثيرهم في البشر. أتمنى تكونوا استمتعتوا بالحلقة. تحياتي، نور موسى.